إيه يا بنت مش هنفرح بيكي بقى؟ طب يلا بقى شد حيلك بقى يلا عشان كل البنات شلتنا اتخطبوا بقى ها شد حيلك بقى. ان شاء الله والف الف مبروك ان شاء الله. طب يلا باي بقى عشان خارجه مع خطشيتي. يا بنت الكلب يا سوسته، يا بنت الكلب، بقالها ساعتين ساعتين مخطوبه وبتعمل فينا كده. امال كمان يومين هتعمل فينا ايه؟ هتعمل فينا ايه؟ بقالها ساعتين ساعتين مخطوبه وبتعمل فينا كده. امال كمان يومين هتعمل فينا ايه؟ انا هذل كل صحباتي، هعمل لهم كلهم بلوك من على الفيس. انا Like a flower bending in the breeze, burn with me, sway with you. ايه ده؟ البنات عماله تبص لك كده ليه؟ ايه البنات دي؟ عمالين يبصوا لك كده ليه؟